البريود نتاع ديسمبر جانفي هي البريود نتاع تنزيل الاعداد على منظومه ايديسورف بلس بالنسبه للاساتذه التعليم الثانوي. عادة on a besoin de منظومة ايديسورف بلس اللي هي نورمالمون انستالي عندكم. ثم une autre application صغيرة اللي هي نتاع لي نوت. كيفاش باش نتعاطاو مع تنزيل الاعداد؟ بيان سور المرحله هذه تجي بعد ما نكونوا عملنا تحضير السنه الدراسيه ووزعنا عملنا توزيع بيداغوجي وثبتنا في الاساتذه القدم وجديد نضيفوه والقديم نحذفوه اتسيتيرا. يعني ما تنجم تعدى عمليه تنزيل الاعداد الا لما يكون المراحل اللي فاتت الكل بيان فات، خاصه تثبت في الاساتذه والتوزيع البيداغوجي. On va voir un exemple اليوم. Donc un exemple concret كيفاش نصبوا الاعداد. On aura besoin de قلنا على ايديسورف 2.1 نلقاو l'application ايديسورف بلس ونلقاو سيزي نوت une application نتاع تنزيل الاعداد. نشوفوا الرول نتاعها من بعد. دونك اول حاجه نعملوها بعد ما نكونوا ثبتنا في الاساتذه اتسيتيرا نمشيو للتقييم. تقييم بعد التقييم نمشيو لوحده تنزيل الاعداد الخارجيه هذه كليكيو عليها بوتون غوش ديما. نمشيو لبعث بطاقه تحصيل اعداد المدرس، يعني الكرياسيون تاع البوردورو تاع الاستاذ. On va voir à notre création mais sous forme d'un fichier XML. Donc je vous une petite parenthèse معناها fichier XML. Donc الثلاثي الاول عندنا نجموا نبداو بالاساتذه يا اما مرتبين نشوفوا الاساتذه بالاسم كما هكا، ولا نجموا نمشيو بار ماتيير. نجموا نمشيو بار ماتيير. اون كليك هنا شفتوا لي 3 بوان هذوما، اون كليك هنا يعطينا الاساتذه بار ماتيير. نجموا نعملوا كرياسيون تاع لي بوردور نتاعهم بار ماتيير ولا بالاسم كيف كيف. دونك باش ناخذوا باغ اكزومبل بالاسم لا بلو سامبل. بون سي ا فو دو فوار. ناخذوا باغ اكزومبل الاستاذ هذا ولا الاستاذه هذه. نحضروا الملف يقصد به هنا البوردورو، نضغط على تحضير ملف. بيان سور هنا اون فا كليكي سور سيليكسيوني ان فيشي. دونك قال لنا تم تحضير ملف بطاقة تحصيل الأعداد للأستاذة كذا كذا بنجاح. أوكي لا أوكي. دونك هنا البوردورو سكوليت نتاعو حاضر. بيان سور من بعد السكوليت حاضرة سو فورم دان فيشي XML. شنو نعملو احنا؟ نمشيو للسي ايديسورف بلس. دونك خروج، نعمل خروج. هذه أستاذة. بون باش ناخذ اكزومبل نتاع أستاذ، بيان سور الكلام يطبق على الأساتذة كلها. وين نمشيو؟ هنا نمشيو للسي هنا. نمشيو للسي ليديسورف بلس. نلقاو هنا اكسبورت XML. لي فيشي اكسبورتي XML، يعني لي بوردورو باش نلقاهم سو فورم دو فيشي XML اكسبورتي وين موجودين في البلاصه هذه. اون كليك هنا نلقاو الاستاذه بالاسم نتاعها، الفيشي نتاعها بالاسم نتاعها هنا. كليكي مرتين نلقى هنا كيف كيف الرقم هذا يعطينا ليدونتيفيون نتاع الاستاذه والتريميستر الاولى اتسيتيرا. هذوما كلهم ديزانديكاسيون على الاستاذه وعلى الفتره الزمنيه. كليكيو هنا دو فوا نشوفوا ان الاستاذه هذه عندها 3 كلاس. دونك 3 فيشي XML. بيان سور لي فيشي XML ما نجموش نقراوهم احنا ديريكتومون. on va utiliser سيزي نوت هي هي اللي باش تترجم لي فيشي هذوما اون فيشي ليزيبل كيما تعرفوهم انتم. بون نجموا تحاولوا هنا تحبوا تكليكيو هنا اوتو اوفرير ونشوفوا الفيشي XML شنو يعطيك وقت كليك عليه. بون مش يعطينا حاجه كبيره. بون هذا الفيشي XML. بيان سور il est formé de balises هنا plusieurs balises. اللونجاج XML يختلف على HTML. HTML للسيت ويب يعملوا به. هنا
XML يخدموا به الرونفوا دي دوني ou bien le transfert des données. هذا الفرق بين c'est une parenthèse bien sûr هنا il est illisible bon فيه بعض المعطيات هنا كلهم دي باليز. نمشيو للسيزي نوت اللي هي موجودة على البيرو وتيليشارجيوها من اليوسيرف 2 بيان سور. السيزي نوت هنا جو كليك على سيزي نوت ومن بعد نمشي لفيشي اكس ام ال باش تولي الفيرسيون تاعهم ليزيبل. هنا اختيار الملف وما يوتيليزي الملف بيان سور. هنا باش نمشيو تيليشارجمون هنا نمشيو للسي سي نلقاو ليديسور بلوس اكسبورت اكس ام ال ونلقاو الزميله هذيك اللي باش نحاولوا نشوفوا البوردرو نتاعها سيليكسيوني دونك جاري تحميل ملف السيرفر. نشوفوا الملف هذا شنو فيه نلقاو البوردرو نتاع السيرفر. هنا المادة علوم طبيعية كليكيو مرتين المحيط والأرض نلقاو لي كلاس اللي عند الأستاذة هذه. أولى ثانوي بيان سور فيها 19 أولى ثانوي 1 و2 و3 هنا عدد التلاميذ. بيان سور احنا باش نسلموا الفيشي هذا بيان سور مش اون اكس ام لأنه ماهوش ليزيبل دونك يلزمنا نعطيو السيزي نوت نعطيوها للأستاذة نعطيوها الفيشي نتاعها والسيزي نوت باش تنجم السيزي نوت تترجم الاكس ام ال اون فيشي ليزيبل. ناخذ ليكزومبل هنا هذه أولى ثانوي بون هنا يعطينا البوردرو. إذا كان باش نصبوا الأعداد هنا تشوفوه اون فلو نصبوا الأعداد نديرو على تغيير يولي ليزيبل يتشاف هنا ونصبوا الأعداد بالعدد مثلا هنا ثم بالنسبة لعلوم الحياة والأرض ثم أشغال تطبيقية 1 وفرض تأليفي 1 دونك هنا نعمروهم بالفايسيد رومبلير. بعد ما نعملوا رومبليساج تعمل مصادقة وتتعدل القسم اللي بعده. حاولنا نبسطوا له ماكسيموم ان شاء الله نكونوا توفقنا في انه نسهلوا عليكم عملية تنزيل الاعداد. الى فيديو اخر ان شاء الله وبارك الله فيكم.